السلام عليكم البنات، مرحبا بكم في هذا الفيديو ديال غريبة في الدقيقة 90. سهلة مهله، كتوجد في فرمشة عين. لهاد الغريبة البهله كنحتاج واحد مارغرين لدا، وثلاثة الكيسان ديال سنيده، شوية ديال الملحة، وجوج فانيات. غادي نخدم هاد العناصر مزيان شي شوية ونزيدهم 3 الكيسان ديال الزيت، وغادي نخدم مزيان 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 البنات حتى تطلق ليا حتى يتجانسوا هاد العناصر. نعطيهم شوية ديال الخاطر باش تذوب لي ديك الزبدة. الا ما دابتش البنات ذوبوها فوق البوطه او بوحدها. وغادي نخدم حتى تولي على شكل pommade، على هاد الشكل هكا يا البنات. خدم مزيان وتذوب ديك الزبدة وتولي بحال pommade. ومن بعد هاد العملية غادي نزيد كاس ديال الزنجلان محمر، وكاس كبير ديال اللوز مهرمش محمر ومهرمش، ومعلقة ديال القرفه انا هنا غربلتها، وغادي نجمع هاد العناصر كاملين. من بعد غادي نجمع هاد العناصر يندمجوا. غادي نبقى نزيد الدقيق شوية بشوية، نزيد الدقيق شوية بشوية حتى تجمع لي العجينة. واخر المطاف غادي نزيد 4 ديال الخمارات حمر. كنحلو هاد الخماره، كندبزو عليهم انا وبنتي، خمارة وحده مدبزين عليها. المهم حتى تجمع ليا الخليط كله يجي على هاد الشكل هكايا. هو تجمع البنات. غادي نجيب واحد اللاطنه مدهونه بالزيت وغادي نبقى نكور كويرات صغيورين البنات. انا بغيت هاد البهله، بغيتها صغيرة. انا déjà حاطه لكم بهله في القناة ديالي، دايرها مرت خويا، ولكن هاد البهله اللي غندير انا صغيرة صغيرة بزاف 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 بزاف. من بعد غنديرهم في اللاطه، الفران déjà راه سخون، ونقص العافية ونطيبهم العافية مهيله. غادي يجيوني على هاد الشكل البنات، يجيو فنين. نطيبهم على عافية مهيله ويجيو صغيورين هكا ستيوتين. المهم بالصحة والراحة، وعيدكم مبارك سعيد، ونتمنى لكم الصحة والعافية ان شاء الله في هاد la vidéo. ونتمنى اللي كيتمنى شي حاجة ربي يحققها ليه. والى اللقاء الى فيديو واحد اخر، وعيد مبارك سعيد البنات، يدخل عليكم بالصحة والسلامة وبدا الشيء اللي كتبناو. bye bye البنات، الى فيديو واحد اخر ان شاء الله.